السلام عليكم. درسنا لهذا اليوم عن كيفية استخدام جهاز الموبايل ككاميرا على الانترنت أو IP كام أو ويب كام IP ويب كام. بداية قبل أن نبدأ بشرح الدرس أحب أن أوضح مسألة مهمة تكلمت عنها سابقا في دروس سابقة. نحن الآن في عصر التكنولوجيا، والتكنولوجيا كما يعرف أغلبنا بأنه يمكن الإساءة باستخدامها. حتى هذا الدرس أو الدروس السابقة كنت أتحفظ في نشرها. لماذا؟ لأنه التكنولوجيا كما قلت سلاح ذو حدين. هذا الدرس يعني مثلا نستطيع به أن نستخدم الأجهزة القديمة، أجهزة الموبايل القديمة التي حقيقة هي لا تستخدم، مرمية قديمة أو يوجد بها كسر، ممكن إعادة استخدامها وتأهيلها، تستخدمها ككاميرا مراقبة، وتستطيع يعني أن تراقب طفلك أو تراقب حتى لو كان عندك حيوان في المنزل أو في الحديقة، أو حتى للمراقبة، يعني مراقبة اللصوص وكذا. ولكن أيضا يمكن إساءة باستخدامها للتجسس. يعني بعد ما راح ينتهي هذا الدرس راح تتعلمون كيف تستخدم جهاز قديم أنت يعني فقط تضعه في أي مكان وتستطيع أن تشاهد وأن تسمع كل ما يجري في هذا المكان. فبداية كنت أنا متحفظ عن هذا الدرس، ولكن هذه الأمور بعد لا تخفى على الناس، وأنا رأيي الشخصي بأنه الأفضل أن يطلع عليها أغلبكم وأن يعرفون بوجود هذا الشيء وأن يتعلموه حتى يتجنبوه ويعلموه للآخرين، أفضل من أن ينحصر على مجموعة معينة من الناس ويعني يستخدموه بشكل سيء دون معرفة الآخرين. فهذا هو الموضوع اللي أحب يعني أتكلم عليه بالبداية. أولا يعني أنا أبرأ وأمر الله سبحانه وتعالى ثم أمامكم من أي استخدام سيء لهذه الدروس وهذه التكنولوجيا. أشهد الله غرضي يعني أن نتعلم العلم وأن نشاركه مع بعض، وأن نتعلم أيضا الخطورة الموجودة الآن في التكنولوجيا لكي نتجنبها ونعلم الآخرين كيفية يعني يتجنبونها. في كل مكان يوجد، في كل مكان وفي كل زمان يوجد الأخيار والأشرار. هذا الشيء أنت تحدده لنفسك، ولكن أرجو ممن يسمعني الآن ويشاهد الدرس أن يستخدم هذه الأمور بشكل أخلاقي تليق باسمه وبدينه وبأهله، ويعني أن يحب للناس كما يحب لأهله. لا أريد أن أطيل عليكم. المتطلبات حتى يتم هذا الدرس، أريد منك الأمور التالية. أولا موبايل قديم وأنت ما تستعمله. ليش ما تستعمله؟ لأن راح حيصير هذا الموبايل هو عبارة عن كاميرا، يعني الأفضل أن تستخدمه حتى نستخدم كل الموارد والطاقة الموجودة به لهذا الأمر، بشرط أن يكون هذا الموبايل شغال. ما يهمني إذا كان الموبايل أندرويد أو آيفون أو حتى ويندوز فون. ثانيا أريد جهاز كمبيوتر أو لابتوب أو تابلت، حتى عن طريقها تقدر تشوف الصورة اللي تطلع، أيضا ممكن على موبايلك الشخصي اللي تستخدمه حاليا. ثالثا أريد انترنت يوصل للموبايل اللي راح نستخدمه ككاميرا. ما يهمني شنو نوعية الانترنت، أقصد تقدر تحط سيم كارت وتفعله إذا كان عندك هاي الإمكانية، أو ممكن تربطه على شبكة واي فاي قريبة عليك. وأريد منك شوية تصبر حتى تتعلم هذا الدرس، لأن هذا الموضوع كلش حلو جميل جدا وشوية يحتاج له يعني صبر. فهذه هي الأمور اللي أريدها منك حتى نبدأ بالدرس بإذن الله تعالى. الآن ننتقل أعزائي إلى المرحلة الأولى، وهي يعني تجهيز الموبايل الذي سوف نستخدمه ككاميرا. مثل ما تشوفون حضراتكم، أنا جبت تليفون عندي قديم مكسور الشاشة، وسويت له إعادة ضبط المصنع وشحنته شحن كامل، وبعد ذلك يعني لم أسجل عليه أي حساب لجوجل أو أي حساب آخر. لماذا؟ إذا عملنا حساب لجوجل قد يتطلب بعض التحديثات وتحديث بعض البرامج الرئيسية إلى آخره،
ولكن حتى انصب بعض البرامج احتاج الى البلاي ستور، السوق بلاي اللي خاص بجوجل. انا بالحقيقه يعني حستغني عنه. يوجد بدائل اخرى، حنستخدم احنا مثلا الابتويد او الابتويد باللغه اللي هم صنعوها بها اللي هي البرتغاليه. كل اللي حنسوي نفتح المتصفح وندخل الى هذا الموقع اللي هو اسمه ابتويد. بعد ذلك ننزل هذا البرنامج الابتويد، ننزله على التليفون. هذا شنو هو البرنامج؟ هو عباره عن نفس الجوجل بلاي، كل البرامج والتطبيقات اللي انت تريدها موجوده فيه. ورا ما تنزله طبعا تنصبه وتفتحه، نقول له نصب لي اياه. فهو هذا بديل عن جوجل بلاي، ولكن ما يحتاج منك اي تسجيل لحساب، يعني مباشره تنزل، لان هو هذا اوبن سورس. نفتحه خلاص. هذا هو البرنامج اللي اريده. اذهب الى البحث، اكتب التطبيق اللي انا ادور عليه اللي هو اسمه اي بي ويب كام، اللي هو هذا. افتحه، هذا اول واحد، اسوي له داونلود وافتحه. انفتح عندنا التطبيق اللي راح نستخدمه، اللي راح يشغل لنا الموبايل ككاميرا. هذه هي الخطوة الأولى. الآن أعزائي كما ترون هذه هي واجهة البرنامج. سوف أعيد تشغيله حتى تكون الصورة واضحة للجميع. من جهاز الموبايل الذي سوف أستخدمه ككاميرا، أبحث عن هذا البرنامج وأضغط عليه، تظهر لي هذه الواجهة. هذه هي واجهة الإعدادات أو الكونفيجريشن. كما علمتكم في الدروس السابقة، هذه الخيارات حقيقة تستغرق وقت طويل، وهي تختلف من مستخدم لآخر حسب الحاجة. سوف أتطرق إلى الخيارات الرئيسية أو التي أجدها أنا شخصيا مهمة لإتمام الدرس فقط. قد أتطرق لاحقا في درس آخر إلى هذه الخيارات بالتفصيل مع البرنامج الآخر الذي سوف نستخدمه أيضا في هذا الدرس كسيرفر أو كخادم لخزن الصور. المطلوب منك الآن أن تنفذ فقط الأمور التي سوف أفعلها حتى يعمل البرنامج بشكل طبيعي. من هذا الخيار، خيار الإضافات، أضغط هنا. هذه تأتي إضافات مع البرنامج. البرنامج الآن هو يعمل بشكل طبيعي، ولكن هذه إضافات تحسن من أدائه. فمثلا هذا الخيار يحسن من أداء التصوير الليلي، أحتاجه، يعني أضغط على أيقونة الداونلود. وأيضا سوف أحتاج إلى هذا الأبلودر حتى يرفع الصور إلى السيرفر اللي أريده. بالحقيقة كل هذه الإضافات مهمة، ولكن مثل ما ذكرت سابقا هي تختلف من مستخدم إلى آخر، سوف يعني نتطرق عليها ربما لاحقا. الآن عندما يعني أعود إلى الشاشة السابقة، كما تلاحظون يجب تفعيل الخيارات التي تم اختيارها. هنا يتم تحديد وقت الليل عندك، وهذا أيضا الشيء يختلف من دولة إلى أخرى. أنا سوف أتركه كما هو. بعد ذلك أرجع إلى هذه الشاشة الرئيسية. الخيار الثاني هو الآن أصبح عندي موبايل جاهز ككاميرا، ووضعته في مكان ما، يعني ماذا بعد ذلك؟ كيف أستطيع أن أشاهد الصورة؟ كيف أستطيع أن أراقب؟ عن طريق هذه الخيارات. في هذا الخيار تستطيع أن تضع يعني يوزر نيم باسورد. سوف يعني تستطيع أن عن طريق المتصفح من أي جهاز داخل نفس الشبكة التي يستخدمها الموبايل أو الكاميرا، أي مكان تستطيع، يعني سوف يعطيك اي بي ادرس، تستطيع أن تدخل على الاي بي ادرس، وعن طريق هذا المستخدم تستطيع أن تشاهد الصورة الموجودة في الكاميرا. ولكن هذا سوف يعمل فقط داخل الشبكة. ماذا أقصد الشبكة؟ لو أنت كنت في البيت
حتستطيع أن تشوفه فقط داخل البيت. عندما ترتبط في شبكة أخرى خارج البيت لن تستطيع أن تشاهده. طبعا هل هذا ممكن أن تشوفه؟ طبعا ممكن، ولكن بإعدادات على الراوتر، ويعني مسألة شوية صعبة. فالأفضل، الحل الأفضل هو أن أستخدم الكلاود ستريمينج. الخيار الآخر هو الكلاود ستريمينج. ماذا نقصد بالكلاود ستريمينج؟ كما تكلمت سابقا يعني قبل قليل، قلت بأنه في هذا اللوكال أنت تستطيع فقط داخل الموقع الذي أنت فيه، ولكن على الكلاود كل الصور والفيديوهات سوف تذهب إلى سيرفر معين إلى الإنترنت، وهذا السيرفر هو المكان الذي سوف يوزعها في أي مكان أنت تريده. ما معناه؟ السيرفر أنت تستطيع في أي مكان في العالم أن تشاهد الكاميرا أو الصور الموجودة في الكاميرا وتتحكم بها، بشرط أن يكون عندك إنترنت. طبعا هو هذا الخيار الأفضل، ولكن ننتبه إلى مسألة مهمة جدا. لما أقول سيرفر معناه يوجد طرف ثالث، احتمال كبير جدا أن يعني يوجد أشخاص آخرين يشاهدون معك الصورة. إياك أن تضع هذه الكاميرات في الحمامات أو في أماكن يعني تبديل الملابس. احذر الحذر الشديد، لأنه هذه الكاميرات أي كاميرا لا تضعها في هذا المكان، ليس فقط هذه الكاميرا، لأنه يعني بكل سهولة يتم اختراقها ومشاهدة الصور معك. استخدم هذه الكاميرات في الأماكن العامة وللمراقبة فقط. طيب الآن دخلنا على الكلاود، مثل ما نشوف أريد أن أفعل هذا الخيار فأفعله. الآن هو يسألني هل عندك حساب أم لا. طبعا بطبيعة الحال أنت جديد ما عندك، فتقول له create an account، يعني سوي لي حساب جديد. تدخل إيميلك وتدخل الباسورد، وهذا ما سوف أفعله يعني فيما يخصني. الآن كما تلاحظون أنا عندي حساب، ففقط دخلت على هذا السيرفر اللي راح نحكي عليه يعني لاحقا إن شاء الله تعالى. الآن هو يسألني يعني أنت على الموافقة والكذا، قلت فقط موافق وانتهى الموضوع. سوف يبعث إيميل إلى إيميلك للتأكد. تذهب إلى إيميلك وتعمل يعني التأكد وانتهى الموضوع. هذا موضوع مهم جدا. الآن نرجع إلى الخطوة إلى الوراء. من هنا تدخل إلى خيارات الفيديو، الصورة اللي أنت تحب أن تشاهدها، كيف الريزوليوشن، مثلا ما تشوفون هنا الريزوليوشن كم يعني الدقة اللي تحتاجها. كذلك الصور تحط ببالك يعني كل ما زاد الريزوليوشن كل ما زادت يعني تحتاج إلى سعة تخزين أكثر. وأيضا مثلا في بعض الأحيان قد تحتاج إلى أن تخزن صورة. إذا كان عندك SD كارت استخدم أيضا SD كارت، أو على نتورك لوكيشن، بس احنا استخدمنا السيرفر فهذا ما نحتاجه. هذا الخيار أرجو تفعيله. الكواليتي أنت تتحكم بها. الفيديو الآن سوف يتم التصوير يعني في العرض. الآن كما تشاهدون الموبايل في حالة طول، التصوير سوف يكون بالعرض. والأمور الأخرى الوايت بالانس إلى آخره كما قلت سابقا، ممكن نتحدث عليها لاحقا إن شاء الله. الإفكتس أيضا ممكن نايت فيجن enable، طبعا هذا لازم نفعله وهو مهم حتى يعني أثناء الليل أيضا يتم التصوير. وهذه الأمور الأخرى ممكن تطلعون عليها حتى لا نطيل الدرس. الموضوع المهم اللي أنا أشوفه أيضا اللي هو إدارة الطاقة، لازم تطلعون عليه، تختلف من موبايل إلى آخر. إذا كان موبايلك يعني يتحمل، هذا الخيار اللي لازم يتفعل. لماذا؟ لأنه هذا الموبايل حيستخدم لغرض واحد هو ككاميرا فقط. إذا فعلت هذا الخيار يعني أول ما راح يشتغل أو من الموبايل، أول ما يبدأ العمل حيتحول مباشرة إلى كاميرا. يعني إذا كان عندك موبايل تستخدمه لأغراض أخرى لا تفعل هذا الخيار. تمام. الآن نذهب، وإذا عندما أضغط على هذا الخيار سوف تبدأ الصورة يعني بالستريمينج. حيبدأ يعني ممكن نشغل.
يطلب منك الإذن بالميكروفون الموافق. الآن كما تلاحظون تم التشغيل. هذه الاي بي ادرس الذي تشاهدونه الآن مثل ما لاحظنا هو يدعم ال HTTP وال HTTPS. ممكن إلغاء ال HTTP وأفضل طبعا في الخيارات، نتحدث لاحقا إن شاء الله. وهذا أيضا الاي بي ادرس الإصدار السادس. وهذا اللي يهمنا هذا المكان الذي سوف نذهب عليه الآن ونشاهد الصور بإذن الله تعالى. الآن أعزائي ننتقل إلى المرحلة الأخرى، المرحلة الثالثة. الآن كما ذكرت أصبح عندنا موضوع الكاميرا جاهز، ممكن أن نضعها في أي مكان وتبدأ بالستريمينج بشرط وجود الإنترنت. ولكن الأمر الذي يهمني هو الصور، أين تذهب الصور، كيف أراها، كيف أديرها. لذلك ننتقل الآن باستخدام الكلاود الذي تم تسجيل الدخول به قبل قليل، وهو ايفيدون. ايفيدون هو يعني سيرفر مخصص لخزن الصور لكل أنواع الكاميرا. ممكن أن ننظر إلى هذا الفيديو الذي هم يقدموه. To know what your employees are doing while you aren't at work. Are your customers being treated in the right manner? And is your money being spent effectively? هذا إعلان لهذا السيرفر ايفيدون. What is happening while you are away from home? يعني For كيفية example, what are your children doing while you are out? مغزى من Or what is استخدامه. happening at your vacation home? Introducing iVideon. Providing cloud video monitoring over the internet. You can connect any camera to the iVideon كما cloud ذكرت and يعني watch ممكن the ربط video أي in real كاميرا time وليس or فقط as an هذه اللي archived نستخدمها. video. You can do this from anywhere in the world, either on a computer, laptop, smartphone, or even tablet. It ensures employees work more effectively. إلى آخره. هذا هو الايفيدون السيرفر. ولا مثل كما أقول سابقا يعطيك شيء مجاني ويعطيك شيء مدفوع. الشيء المجاني هو عبارة عن دعاية أو إعلان للشيء المدفوع. يعني أنت عندما تدخل وترى الخصائص الموجودة به، لو تكون عندك شركة أو يكون قد يعني فعلا تحتاجه، ممكن أن تدفع مبلغ شهري وتشترك معهم لمساحة تخزينية وخصائص كثيرة حقيقة. بعد أن يعني ندخل إلى الموقع تعمل لوج إن أو تسجيل الدخول بنفس اليوزر الذي يعني فعلته قبل قليل في جهاز الكاميرا. نفس اليوزر اللي استخدمته في جهاز الكاميرا تعيد استخدامه في هذا المكان وتدخل. بعد ذلك كما تلاحظون يبعث لك كود على الإيميل حتى يتأكد بأنه أنت نفس الشخص الذي يعني يستخدم الجهاز. بعد أن أدخلت الكود الذي بعثوا لي على الإيميل ظهرت لي هذه الشاشة كما ترون. تستطيع أن تقول له continue أو يعني حتى تنظر يعني الأسعار وكذا. احنا نستخدم بالنسبة لنا الإصدار المجاني. كما ذكرت سابقا هنا أيضا يوجد حقيقة خيارات عديدة وإعدادات كثيرة ومفيدة، سوف لن أتطرق لها بالكامل. سوف أتطرق كيفية يعني مشاهدة الصور من بعيد وكيفية خزنها. هذا هو الموضوع الذي سوف أتحدث عنه في هذا الدرس فقط. كما تلاحظون هو الآن يرى الموبايل، أنا ما زلت مفعل الكاميرا في الجهاز، وكما ترون الآن أصبح الصوت يتكرر مرتين. مرة من الموبايل ومرة من الحاسبة. حتى أطفئ الصوت أذهب هنا. بعدين يعني بعد ذلك سوف نفعله. طبعا ستلاحظون مباشرة بأنه يوجد تأخير بالصورة، وهذا شيء طبيعي جدا يعني لأن احنا نستخدم التصوير عن طريق الانترنت. هذه هي واجهة لما ندخل على الايفيدون. ندخل مباشرة إلى الكاميرا. طبعا ممكن تكون عندك أكثر من كاميرا،
من هذه الخيارات تستطيع إعادة تسميتها. الكاميرا لو كان عندك في أكثر من مكان تسميها حسب المكان اللي أنت تريده. وكذلك الآن هو يسجل لك لمدة معينة مجانا، ولكن لو أنت تحب بأنه يعني تكون الصور والفيديوهات مخزونة بشكل يعني شبه دائم عندهم، ممكن تسجل عندهم باشتراك ب7 يورو في الشهر أو حسب الخيار اللي أنت تريده. طبعا احنا حنحل هذه المشكلة إن شاء الله في درس قادم إذا حبيتوا، يعني إذا وجدت ناس مهتمين وكذا ممكن نعمل حل ثانوي لعملية الخزن الطويلة. هذا موضوع. بعد ذلك ممكن أيضا تعمل النوتيفيكيشنز، يعني الإشعارات ممكن تزيلها لو حطيت كاميرا جديدة أو ما تريدها بعد، أو ممكن أيضا تنطي أكسس إلى يعني وناس آخرين، مثلا إلى زوجتك أو إلى أخوك مثلا في حال غيابك أو والدك، تبعث لهم هذا يعني من هنا تضيفهم، ممكن أيضا هم يشوفون بالصور وياك. هذا كذا. هذه الأمور حقيقة بها يعني تفاصيل كثيرة وجميلة، ولكن لن أتطرق إليها الآن، ربما في درس قادم إذا أحببتم. يعني الآن كيف أشوف الصور؟ مثل ما قلت يعني أضغط عليها. الآن هذا هو لايف ستريمينج. أنا أطفأت الصوت حتى ما يتكرر لأن الكاميرا الآن قريبة علي. ممكن أيضا منها تتحكم في جودة الصورة وخيارات الكاميرا كما ترون، الصورة، الفيديو والصورة والصوت وإلى آخره. ممكن تتحكم في المكان والساعة حسب المكان الذي أنت فيه. طيب الآن يسأل أحدهم، قد يعني يتساءل أحدهم، يعني من المستحيل أن أكون دائما بالقرب من حاسبتي ومن المتصفح حتى أنظر للصورة. ما الحل؟ الحل موجود. الحل ممكن أن تنصب هذا الإيفيدون كتطبيق على موبايلك، بغض النظر عن ماهية موبايلك، قد يكون آيفون أو أندرويد، لا يوجد أي مشكلة. سوف ننصبه الآن ونشاهد الصورة من الموبايل الرئيسي يعني الذي أحمله معي. الآن أعزائي كما تشاهدون هذا الموبايل الشخصي الذي أستخدمه، هذا موبايلي الشخصي. سوف يعني أدخل عن طريق موبايلي الشخصي إلى الكاميرا عن طريق التطبيق. أذهب إلى جوجل بلاي وأبحث عن إيفيدون. كما تلاحظون هذا هو تطبيق الإيفيدون. بطبيعة الحال أنا منصبه، ففقط أفتحه. ربما يظهر عندكم أولا تنصيب، بعد ذلك تفتحوه. الآن يسألك هذا السؤال: هل تريد إنشاء حساب جديد أم لديك حساب؟ طبعا احنا عندنا حساب، ونسجل الدخول. بعد أن تدخل الباسورد تشاهد مباشرة الكاميرا الموجودة، وممكن أيضا تشاهد الصورة لايف كما تلاحظون الآن من موبايلي. الآن أعزائي كما تلاحظون هذه الصورة من المتصفح، وهذه الصورة من موبايلي الشخصي. الآن أصبحت الأمور جاهزة. يبقى موضوع واحد نتطرق عليه لاحقا إذا أحببتم، وهو موضوع خزن الصور لمدة طويلة. ولكن حاليا يمكنك استخدام موبايلك القديم ككاميرا ووضعه في أي مكان، بشرط أن يكون عندك يعني فيه انترنت، سواء من الواي فاي أو عن طريق السيم كارت. وبعد ذلك بكل سهولة تستطيع أن تراه من موبايلك، وتستطيع أيضا أن تحصل على إشعارات في حالة حدوث أي يعني حركة أو حتى أي صوت. وأيضا تستطيع سماع الصوت. أنا الآن يعني أغلقته حتى لا يتكرر الصوت. ممكن أشغله، تكرار الصوت. نعم. فهذا الآن أصبح كل شيء جاهز. الخطوة القادمة والأخيرة سوف نضع الكاميرا في مكان معين ونراقب سوية ما الذي سيحدث إن شاء الله تعالى. ابقوا معي.
الآن هذا وضع أو التليفون كما تشاهدون، الشاشة مكسورة. حاولت أحط يعني أضع كيس ولكن أثر على جودة الصورة. هذه الحديقة، سوف أضع بعض الطعام للطيور ونريكم النتيجة بإذن الله. ابقوا معي. هذا هو الطعام بسيط. وهذه هي الكاميرا، وهذه الباور بانك يعمل على الطاقة الشمسية حتى يعني فترة طويلة، وإن شاء الله نشوف النتيجة كيف حنحصل بإذن الله تعالى. كما لاحظنا أعزائي، كان هناك خلل بسيط في التصوير. كانت الطيور تبدو وتختفي بسرعة فائقة، وهذا حقيقة بسبب خللين. الأول كون الكاميرا قريبة جدا، وكانت الطيور سبحان الله وكأنها تعلم فتبدو خائفة، يعني تأكل وتهرب بسرعة. هذا الأمر، فكان يعني من الأفضل أن أجعل الكاميرا أبعد حتى يعني أعطيها فرصة للفوكس مود. والأمر الثاني هو اختياري كان غير صائب للفوكس مود، وهو خيار في إعدادات الفيديو. إذا ذهبت إلى إنجاز الفيديو يوجد خيار اسمه الفوكس مود. هذا أنا كنت وضعته على الأوتو، وكان خيار غير صائب لسرعة الطيور. كان يعني الكاميرا لن تحظى بالفرصة للتركيز، فممكن وضعها على هذا الخيار أو تركه على الديفولت حتى يعني تظهر الصورة بشكل أفضل. إن شاء الله تعالى تكونون قد استفدتم من هذا الدرس، وتكونوا قد استمتعتم به أيضا، وإن شاء الله تعالى تستخدموه بما ينفعكم وبدون أذية للآخرين. نلتقيكم بإذن الله تعالى في درس قادم، وإلى لقاء، والسلام عليكم ورحمة الله.